السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم فيديو جديد ان شاء الله. مبارك عواشركم. بعدا انا جيت نشارك معكم هاد الخديمه هذه، واحد الخديمه خفيفة بغيت نديرها في هاد الجليبه هذه ان شاء الله، وقلت علاش ما نشاركهاش معكم. هي هذه البنات. يلا بسم الله على بركة الله نبداو. انا ضربت في الثوب، نخشيو البره في هاد العوينة، نثبتو الخيط. بالنسبة للمبتدئات نديرو بناء الغرز. هاد الخدمة هادي غنخدموها بجوج غرز البنات، ساهله كتخدم بسرعة. البنات ضربنا في الثوب، نمشيو لهاد الخويط اللي تكون عندنا، نديرو غرزه اخرى، نقلبو على هاد الجهة، نمشيو لهاد العوينة هادي، ها هي البنات كما قلت لكم. نمشيو البرا في هاد العوينة، نديرو الدائرة ديالنا، ونجرو الخيط الفوق. هي دابا ولات عندنا عوينه وحده، ونرجعوا لهاد العوينة حتى هي اللي كاينه هنا. هي واش كيبان معكم هذا اللون ولا لا؟ درنا غرزه، طلعوا الفوق، هادي البنات. دابا راه ولاو عندنا جوج غرز، ها وحده جوج، صافي حنا باغيين جوج غرز. غنمشيو نضربو في الجهة الاخرى ديال الثوب باش كنثبتو الخدمة ديالنا. هي البنات نحاولوا نصيروها، نجيو لهاد العوينة هادي، ها هي ونرجعو للثوب من هاد الجهة. صافي هنا كنثبتو هادوك جوج غرز اللي غنخدمو عليهم، ثبتناهم في الثوب من هاد الجهة ومن هاد الجهة، هما هادو. ها هو البنات نضربو دابا في الثوب كما قلت لكم. دابا ضربنا في الثوب هنا، نجيو direct للثوب هنا نضربو. انا البنات من بعد ما ثبت هاد الغريزة هادي، نمشيو ثاني للجهة الاخرى نضربو فيها. ها هي البنات، هما دابا تكونوا عندي جوج الخيوطه. نجيو ثاني للجهة الاخرى، ها هي البنات. راه هاد الخدمة ساهله. نمشيو للجهة الاخرى حتى هي، حتى كيوليو عندي 4 الخيوطه، وكندير 3 دقات في الثوب، 3 هنا و3 هنا. دابا هما ولاو عندي 4 الخيوطه، 1 2 3 4. كنتمنى يكون كيبانوا لكم مع هذا اللون غامق ما يبانش لكم مزيان. نجيو لهذا الخويط الاول الاخر هو هذا، كنديروا فيه غريزة هي البنات، ونجيو نجمعو هاد 4 الخيوطه هادو، نديرو ليهم غرزه. ها هو هذا البنات. نجيو في الاخر ديال هاد الخويط حتى هو نديرو غريزة. هاد الغرزه تا باش كنثبتو الخدمة، ما تبقاش عندنا الخيط يجينا بعيد ملي نبغيو نضربو في الثوب. وهذا دابا نضربو في الثوب، خدمة ساهله البنات، كتخدم بسرعة. هي نضربو في الثوب الجهة الاخرى. هي. نجيو ثاني للجهة الاخرى. كما قلت لكم كنتكون عندنا تيوليو عندنا 4 الخيوطه عاد كنجمعوهم. خديمه زوينة البنات، خفيفة، خدميها بشي جليليبه خفيفة صيفية ولا شي جليليبه ديال شي دريه صغيرة تخدم بسرعة. نمشيو لهاد الجهة، ها هي البنات. من بعد عندنا 3 دقات، ها وحده ها جوج 3، وحده ها جوج 3. صافي غنمشيو من هاد الخويط الاخر كما قلنا نديرو فيه غرزه البديه ديالو، وعاد غنجيو نجمعو هاد الخيوطه كاملين اللي عندنا هنايا. نجمعو هاد الخيوطه كاملين نديرو ليهم غرزه. هاي كنجمعوهم بحال هكا، كتجي هاد الخديمه بحال شكل فراشه، تجي زوينة. نجيو نخدمو في هاد الاخر ديال هاد الخويط حتى هو هنا، نديرو فيه غرزه. هي هادي البنات هاد الخديمه كتجي على هاد الشكل هذا. نضربو ثاني في الثوب، تخدموها بالالوان كتجي زوينة، احسن بالالوان، احسن من لون واحد. تخدموا واحد المسافة صغيرة بحال هكا بلون، وكديروا لون اخر. المهم كتخالفي الالوان، شي 3 الالوان ولا 2 على حسب الثوب، كتبان الخديمه احسن، كتبان زوينة. دابا انا غندير هذا اللون هذا، تنشوف عندي شي الوان اخرين، تنشوف اين لون غيجي معاهم، نقدر ندخلو معاه ان شاء الله. المهم نوريكم دابا الطريقة ديال الخدمة ان شاء الله. صافي غندير الطريس في الكمام وفي القب حتى هو نشاركو معكم. ندير معكم شي دريس خفيف وسهل بالنسبة للمبتدئات. هذه هي ديال الخدمة ديالنا ديال اليوم البنات، كنتمنى تعجبكم. هيا بنات، من بعد ما ضربنا في الخويط الاخر ديما كنضربوا فيه غرزه الاولى من هنا وغرزه الاخرى من هنا. دابا ضربنا الاولى من هنا، دابا غنجمعوا هاد الخيوطه كاملين، كنديروا فيهم غرزه، كنديروش حبكة البنات، كنديروا غرزه، ما كنزيروهاش بزاف، غير شوية. كنجيو للاخر ها هو ديال هاد الخويط هنا، راه كاين هنا، كنديروا فيه غرزه حتى هي. صافي ونضربو في الثوب. نمشيو ثاني للجهة الاخرى. نمشيو ثاني لهاد الجهة. المهم هادي راه فيها 2 دقات، دغيا ساهله، هي كتخدم. كما قلت لكم البنات خدموها بالالوان احسن، غتجيكم احسن. ضربوا في الثوب، حاولوا ما تزيروش هاد الخويطات هادو. دابا نديرو غرزه، نخليهم مرخوفين شوية، نجمعوا هاد الخيوطه كاملين، نديرو عليهم غرزه، ونحاولوا الا جمعناهم ما نزيروش بزاف الخدمة، غير شوية باش ما تجيناش نمشي كرفة. نضربوا غرزه الاخرى، نضربوا في الثوب. المهم البنات هذه هي خدمة ديالنا ديال اليوم، كنتمنى تعجبكم. الا كنتوا اول مرة كتشاهدوا هذه القناة ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وزر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوناش من التعليقات ومن les likes البنات. وهذه هي الخدمة ديالنا. انا غنمشي نشوف ان شاء الله الا لقيت شي لون مناسب لهاد الالوان اللي كاين هنا راه غنديرو معاهم، ما لقيتوش غنكملها بهذا اللون هذا. المهم نخدم واحد المسافة طويلة ان شاء الله ونرجع معكم نوريكم كيفاش كتجي الخديمه. المهم البنات هذه هي الخدمة ديالنا ديال اليوم، هي هذه راه خدمت واحد المسافة بغيتكم باش تشوفوها، تشوفوا كيفاش كتجي، راه كتجي زوينة، هي خفيفة. هي هذه البنات الخدمة ديالنا. راه غير كنصور غير في التليفون، ما عطيهاش حقها في التصوير البنات. راه ملي كتصلح وكتبان في الواقع كتبان حسن. المهم هذه هي الخدمة ديالنا، راه كتطلع ساهله، تقدر تخدميها في نهارها. هي ديال البنات راه دخلت مع هاد اللوين هذا blanc cassé هو اللي لقيت ودخلته معاها، كنتمنى يكون جا زوين. المهم البنات كنتمنىكم تشجعوني باش نزيد نعطيكم المزيد ان شاء الله. البنات السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.